صار لك شيء؟ لا وطي بالخط، وطي. 3/3/2013 جبل تركمان ريف اللاذقية، الجيش الحر يتصدى لكتائب الأسد. الله أكبر والعزة لله، الله أكبر والعزة لله. صار لك شيء؟ صار لك شيء؟ لا لا. فرجيني فرجيني راسك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. صار لك شيء شباب؟ ما حدا، ما حدا صار له شيء. يا اخي شو ما يصير يصير والله. رصاصة هون ضربت، ما بعرف. وين؟ هون هون. على الشجرة، على الشجرة. ها؟ هاي ضربت هون بتكون، ها؟ عين عين نادينا للشباب قول لهم بدكم قاذف. بس بعد اذنك اخوي. وينهم؟ طيب مشوا انسحب. طيب من ننزل لتحت. خلينا خلينا. ديروا بالكم يا شباب. ها يا سيدي انا نازل لتحت. لوين لتحت؟ لتحت يا اخي، لا تنزل لا تنزل. الله اكبر. اجوا عليك طلقة قناصة يا شباب، في قناص. يا شباب ديروا بالكم. ابو خالد. وطي بخالتي، وطي. وطي وطي يا شباب، خليكم شافوكم. ها الله اكبر، الله اكبر والعزة لله. ننزل الغصب. ها؟ هننزل اقصى. شظايا. بدي دق لها صبحي. ها؟ 6 0 2 7 صبحي سعد. وين هو؟